السلام عليكم ورحمة الله، معكم بروميس الفيديو جديد. اليوم غادي نهضروا لكم على الكاميرا المعروفة في السوق بالعساس من شركة بروميس، وغادي نهضروا لكم على المزايا ديالها، على كيفاش كتركب وعلى كل شيء ان شاء الله في هذا الفيديو. خليوكم معنا باش تكتشفوا كاع المعلومات على هذه الكاميرا هذه، ونبداو على بركة الله. كنحلوا الكرتونه ديالنا، واول حاجة كنلقاوها كما ولفتوا معنا مع شركة بروميس اللي هي la garantie اللي ضرورية كيسول على اي client وكتضمن بها راسك. فهاد ال garantie هادي راه كتجي من الشركة وفيها الضمان ديال عام كامل، فيها كاع المعلومات، l'adresse، النوامر اللي غادي تهضر معاهم في حالات كان عندك شي مشكل ولا شي حاجه، كيكونوا في هاد la garantie هادي. هادي الاولى. من بعد منها كتجينا الكاميرا على هاد الشكل هذا اللي مغلفه مزيان، emballée مزيان. كيجيو معاها الفيسات والبيزاكرات ديالها باش كتركبها في الحيط، لا هي لا الالواح ديال الطاقة الشمسية اللي كيجيو جوج اللي هما هادو. بالنسبة للالواح ديال الطاقة الشمسية راه ساهلين في التركاب، كيجيونا على هذا الشكل هذا، كيجيونا جوج منهم باش كيشارجيو لينا الباتريات اللي فيها. وهذه هي الكاميرا اللي كتجينا على هذا الشكل هذا، كاميرا العساس من بروميس. وكيجينا كتيب التعليمات ديالها اللي ضروري. دابا غادي نهضروا لكم على الكاميرا وعلى الامتيازات ديالها، على ال qualité ديالها، على الجودة ديالها، على كل شيء ان شاء الله في هذا الفيديو. خليكم معنا باش نعطيوكم كاع المعلومات. بالنسبة لكاميرا العساس بروميس فهي كتجينا كالتالي بثلاثة الكاميرات، اللي الكبيرة فيهم ولا الوسطانيه فيهم قابله للتحكم عن بعد، يعني غير من التطبيق اللي عندك في الهاتف، غير من الهاتف ديالك كتقدر تحركها سوا اليمين سوا اليسار سوا الفوق سوا التحت. Dialing timeout. Please confirm the status of the SIM card. بالنسبة للكاميرات الاخرين فراه كيتحركوا يدويا على هاد الطريقة هذه، تقدر سوا تدورهم بحال هكا وترجعهم هنايا. وبالنسبة حتى الكاميرا حتى هي كتقدر تحركها، يعني مثلا غتقدر تفيكسي الكاميرا ديالك وحده غتخليها شاده بحال هكا، وهادو يشدوا لك جنابات ولا على حسب انت شنو بغيتي تقابل بهم. وفيها جهاز الاستشعار اللي كيستشعر الحركة ديال الناس، مثلا الا داز حداها شي واحد ولا شي حاجة فراه كتبقى تابعه الكاميرا حتى كيخرج من ال zone ديالها، حتى كيخرج من المنطقة اللي شاده فيها هي. وبالليل الا داز حداها شي واحد راه كيشعلوا هاد les projecteurs LED باش كتعطيك صوره اوضح وكتبين لك الشخص مزيان. بالنسبة ل LED راه هما هادو كيجيو على التالي كيشعلوا بالليل. كتقدر تحكم فيهم حتى هما غير من l'application، يعني مثلا في l'application كدير في التطبيق اللي عندك كدير واش يبقاو شاعلين ديما ولا يشعلوا automatiquement، بطريقة اوتوماتيكيه، يعني الا داز من حداها شي واحد او لا تلغيهم في خطره، يعني الا بغيتيهم ما يشعلوش كاع كتقدر حتى هي ديرها. بالنسبة لواحد الميزة اخرى اللي فيها فهو جهاز الانذار، اللي الا شي واحد قرب حدا الكاميرا ولا شي حاجة كيشعل هنايا وكيعلمك وكيصيفط لك اشعار حتى في التطبيق اللي عندك في الهاتف ديالك بانه راه شي واحد قرب الكاميرا ولا شي حاجة، هو هذا. وبالنسبة كما قلنا لكم فراه هذيك تقدر تحكم بها غير من الهاتف ديالك، كتقدر تدورها سوا اليمين سوا اليسار سوا تطلعها الفوق سوا لتحت. وبالنسبة لطريقه التفعيل ديال la carte mémoire ولا carte SIM فراه سهلة، لا من ناحية التركيب ديالها لا من ناحية ديال التفعيل ديالها فراه سهل. كتجي هنا الكاميرا من الفوق كتحل هاد البلاصة هادي، كتلقى جوج ديال المخارج، واحد الكبير فيهم هو ديال la carte mémoire والصغير هو ديال la carte SIM. وواحد النقطة غادي نهضر لكم عليها قبل ما تخشيو la carte SIM في الكاميرا، الا كنتو يلاه شريتوها جديدة ولا قديمة كانت عندكم، غادي تدخلها سوا في تليفونك ولا في اي تليفون، كتحيد منها ال code PIN، خاصك désactiver ضروري تلغيه، عاد باش كتخشي la carte ديالك هنايا، حيت ما يمكنش désactiver ديك الساعة ال code PIN من هاد الكاميرا، ما كاينش شي طريقه باش ديزاكتيفيها من غير الهاتف ديالك. وكان معكم العساس من شركة بروميس الغنية عن التعريف، راه حاليا دابا هي الشركة رقم واحد في السوق المغربية، لصناعة الكاميرات، اللي كتخدم بالطاقة الشمسية، وراه فيها حتى علامات الجودة، وفيها ال IP 67، يعني راها كاميرا مضادة للشتاء، للريح، للبرد، للشمس، لجميع الطقوس اللي كاينه في المغرب، يعني في ما كنتي غادي تخدم لك مزيان بدون حتى شي مشكل. وهذه هي البصمة ديالنا، علامة الجودة ديالنا بروميسل، ومرحبا بكم عندنا. وبالنسبة للناس اللي مهتمة بكاميرا العساس ولا باي كاميرا عندنا من الكاميرات، فراه يقدروا يتواصلوا معنا سواء عبر الواتساب بالنمره اللي طالع عندكم في الشاشة، او لا من الرابط اللي كاين تحت من الفيديو. ومرحبا بكم كاملين، وان شاء الله نكونوا فدناكم بكاع المعلومات اللي خاصينكم على هذه الكاميرا ولا على اي كاميرا اخرى. وفي حالة احتاجيتوا المعلومات اخرين دخلوا عندنا ال page، راه غادي تلقاو فيها كاع الفيديوهات وكاع الكاميرات عليهم معلومات. كانت معكم بروميسل، عينك اللي ما كتنعسش وعساسك اللي ما كيتخلصش.